مرحبا، كيفكن؟ شو الأخبار؟ اليوم حابة أحضر معكم كيكة البردقان الشهيرة يلي غنية عن التعريف طبعا. ما في أطيب منها جنب الصوبيا مع كاسة الشاي، ويا سلام تعطي دفى غير شكل. رح نحضرها اليوم بالخلاط وب10 دقايق بس، ما بدها وقت كتير ولا غلبة، فورا بتقومي تحضريها بعد ما تسكري الفيديو. أول إشي عندي حبة من البردقان الكبيرة، قشرتها، أخذت القشرة الخارجية فقط، وبدي أتخلص من القشرة البيضة الداخلية. ما بحتاجها أبدا لأنه ممكن تعطيني شوية مرار بالكيكة، أنا بغنى عنه. بعدين ببلش بتخلص من البذور، باخد حبات البردقان وبلش يعني بشيل البذور منها وبقطعها مشان أتأكد إنه ما فيها ولا بذرة هيك أو هيك يعني. وبعدين تضيفهم بالخلاط. هلأ بحط بالخلاط البرتقانة مع القشور يلي طلعناه مع كاسة من السكر، طبعا الحلاوة حسب الرغبة انتو كيف بتحبوا بتحلوها. 3 حبات من البيض مع معلقتين صغار من الفانيليا أو ملعقة كبيرة. كوب إلا ربع من الزيت، وفورا بنبلش نخلطن شي 5-6 دقايق لحتى أتأكد إنه المواد جانست وصار اللون فاتح. بعدين بنزلن على وعاء غميق وبلش ضيف عليهم الطحين بالتدريج. أنا أخدت معي 2.5 كوب من الطحين، ضفتهم بالتدريج مع معلقتين من النشا بس مو واضح بالفيديو، خلطتهم كتير منيح. ضلني بخلط لحتى يطلع معي قوام شوي سميك. حطيت معلقة من البيكنج باودر وخلطتهم بس يطلع معنا قوام هيك سميك شوي، يعني صعب انه هو يتاخد بالمضرب. هيك بيكون الخليط جاهز. بضيف عليه نص كوب من المي المغلية، بدها تكون المي عم تغلي غلي، وبعدين بضيفها وببلش بحرك يعني وبخفق منيح. ما بدي بالغ بالخفق، يعني مجرد انه يمتزجوا المواد. بعدين بضيفهم بالقالب اللي عندي مدهون من قبل مسبقا يعني بشوية زيت، وبس بضيفها بالفرن. حرارة بكون أنا مشغلتها يعني من قبل بربع ساعة، ولازم تكون الحرارة نايصة يعني. وبعدين بحطهم بالفرن. جربوها أكيد راح تحبوها. وهيك بيكون خلص فيديو اليوم. إذا عجبكم لا تنسوا اللايك والاشتراك، ولا تنسوا تكتبوا لي تعليق تاخدوا أجر عليه إذا حدا غيركم قرأه. وسلام.